السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة شهوة قمر. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم تشيز كيك بالليمون اولا بالحامض. العشاق الحامض كيجي لذيذ بزاف، رائع ومنعش. كنقدموه كديسير اولا ممكن نقدموه في العشيه ولا في اي وقت، كيجي لذيذ ورائع. طريقه سهله، وكما عودتكم غادي نقطع لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. صراحه كيجي غزال ولذيذ. الناس اللي كيبغيو لي طارط بالحامض اولا بالليمون صراحه كيجي ولا اروع وكريمي كما كتشوفوا. ما تنساوش الا كنتوا باقي ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والحباب باش تعم الفائده. وشجعوني بلي لايك ديالكم. وها هو التشيز كيك كيجي على هذا الشكل، ولا اروع ولا ألذ. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. الطبقه الاولى غادي نحتاج هنايا الزبده مذوبه، وغادي نحتاج واحد ماريه. ممكن تعوضوها باي بسكوي كان عندكم متوفر الا ما بغيتوش تعملوا ماريه. غادي ندوز نطحنها مزيان. وبالنسبه للزبده انا عملت هنا الزبده من اصل حيواني، ممكن تعملوا حتى المارغرين اللي كان متوفر، اي زبده كانت عندكم متوفره. الكميه على حسب اللي غادي تجمع لي الماريه. المهم غادي ندوز دابا نطحنها كما كتشوفوا. هي بعد ما طحنتها غادي نبقى نكب شويه بشويه ديك الزبده وكنخلط بحال هكذا. المهم الجهد اللي غادي يجمع لي هاد الماريه كتولي على شكل بحال العجينه تقريبا، بحال هكذا. صافي غادي نجيب واحد المول. ها هو جبت مول، القطر ديالو 24 سنتيم. عملت فيه في القاع ديالو الورق ديال الفرن، وقطعت ديك الجناب باش ما يتحرقوليش في الفران. هنا في الاول كنكب ديك ماريه وكنشد على القاع ديال المول كامل بالتساوي، ومن بعد كنبقى نضغط هكذا باليد ديالي باش نساويها مزيان، كتجي لاصقه مزيان ومتقاده في القاع ديال المول بحال هكذا. كنضغط مزيان ومن بعد غادي ندخلها للثلاجه. كنخليها على بيد ما نوجد الطبقه الثانيه. وما كنحتاجوش ندهنوا المول بالزبده لا حتى شي حاجه. صافي على هذا الشكل غندخلها للثلاجه وندوز نوجد الطبقه الثانيه. الطبقه الثانيه غادي نحتاج هنايا 5 د البيضات كبار، وغادي نحتاج هنا 400 غرام ديال الجبن. هذا الجبن عادي ديال الدهن، عملوا اي نوع كان متوفر عندكم. غادي نحتاج هنا 3 ديال الياغورت ديال عفوا ديال الليمون بمذاق الليمون اولا الحامض. عندي هنا 4 معالق كبار ديال السكر، يعني هنا جالي يعني نص كاس زايد واحد شويه. وهنايا عندي نص كاس ديال الحليب. وعندي هنا واحد المعلقه صغيره ديال مبشور الحامض اولا قشاد الحامض محكوكه. صافي هادو هما المقادير ديال الطبقه الثانيه. والطريقه هنا في واحد جبانه غادي نعمل الجبن كما سبق لي وذكرت. اي جبن كان عندكم متوفر ممكن تعملوه. هنايا ضفت السكر اللي هما 4 المعالق كبار ديال السكر. والسكر كيبقى على حسب الذوق، ممكن تزيدوا الا بغيتوا. صافي غادي نطرب واحد شويه بحال هكذا مع السكر. الا ما بغيتوش تستعملوا الطرب الكهربائي ممكن تخدموه غير بالطرب اليدوي اولا غير بشي مغروفه اولا شي حاجه. انا عملت الطرب يعني كنعمل الطرب غير باش نزرب وصافي. يعني ممكن تعملوا غير معلقه ولا شي حاجه وتخدموا بها اولا الطرب اليدوي. صافي هنا حركت شويه من ديك السكر من القاع. صافي كنخلط غير واحد شويه وصافي. وهنا غادي نضيف البيض. من الاحسن يعني كنحلوا كل وحده بوحديتها هكذا عاد كنكبوها، لا تكون شي وحده خاسره ولا. صافي غادي نطرب واحد شويه تيتخلط لي ديك البيض مع الجبن. صافي دابا غادي نضيف المهم كما كتشوفوا غير كنطرب غير شويه وصافي. ضفت ديك القشره ديال الليمون محكوكه ولا ديال الحامض. هنا ضفت ديك نص كاس د الحليب. الكاس قياس كاس د العنبه. صافي دابا كنضيف الياغورت. هاد العبار ديالو فيه 125 غرام في كل كاس. صافي يعني كنضيف شي بقى ديال المقادير. المهم الياغورت وداك القشره ديال الليمون محكوكه. صافي كنخلط كلشي بحال هكذا. صافي هو واجد الخليط ديالي كيجي بحال هكذا، كيكون خفيف.
دابا غادي نجيب المول ديالي اللي غادي اللي كنت عاملاه في الثلاجه. المهم غادي نكب فيه الخليط. عملت الفران كيسخن. بالنسبه للفران الضوء عملوا له 160 درجه، عملوه على نار مهيله غير من التحت حتى كيطيب، وعاد كنخرجوه. ما كنحمروهش من الفوق، لا داعي يتحمر، هو اصلا كيشب راسو من التحت صافي كيطيب نيشان. وبالنسبه للفران ديال الغاز نفس الشيء، يعني النار مهيله غير من التحت صافي، بلا داعي تحمروه عاد من الوجه. غير ملي كندخلوه للفران كنبقاو مره كدوز ديك نص ساعه هكذا كنبقاو نطلعوا عليه. مره كنحركوا المول، الا بان باقي كيتحرك يعني ليكيد كيبان باقي خفيف كنخليوه حتى اللحظه اللي كنحركوه كنلقاوه يعني شبر راسو قصح كامل. انا غادي نوريكم في الفران. ها هو طايب دابا، هانتي كنحركوه بحال هكذا ناشف كما كتشوفوا، يعني ماشي ليكيد. ملي كنحركو نصيبو باقي ليكيد صافي كنخليوه يزيد يطيب. صافي هو بعد ما خرجته من الفران كما كتشوفوا الوجه ديالو ها هو ناشف طايب يعني شاب راسو. غادي نخليه حتى يبرد، وعاد غادي باش دابا غادي نخليه يبرد شويه، وغادي ندوز باش نوجد الطبقه الثانيه. هو كما كتشوفوا واجد، بغيتو تحمروه شويه من الوجه حمروه، ما بغيتوش لا داعي، يعني غير هكذا كافي. صافي دابا الطبقه الثالثه غادي نعمل هنايا كاس ديال العصير الحامض، وهنا عندي 2 كيسان ديال الماء. الكاس اللي عبرت به كاس العنبه تقريبا، هذا الكاس تقريبا قد الكاس ديال العنبه. وهنايا عندي نص كاس ديال السكر سنيده، وعندي هنايا 3 المعالق ديال النشا عامرين. والسكر ممكن تزيدوا السكر الكميه اللي بغيتو. وعندي هنا شويه الملون اصفر. صافي هنا في واحد الكاسرونه غادي نكب السكر، وغادي نعمل عليه ديك 3 المعالق ديال النشا. الى بالنسبه للناس اللي كيبغيو الحامض عملوا كاس عامر ديال الحامض. بغيتو تنقصوا ممكن تعملوا غير نص كاس. بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش الحموضيه بزاف ممكن تنقصوا شي شويه ديال، عملوا غير نص كاس ديال الحامض، اولا ممكن تزيدوا الكميه ديال السكر اكثر. المهم انا يعني نص كاس ديال السكر تقريبا 4 المعالق كبار، يعني جا هو هذاك مع الحامض، هذيك الحموضه يعني ديال هذا الكاس الحامض مع ديك الماء. المهم كما شفتوا عملت السكر والنشا هي الاوليه كنخلطها باش ما تبقى ليش كويرات. ضفت نص كاس الماء في الاول وخلط ديك الخليط الاول هكذا حتى ما بقاش فيه لا كويرات لا حتى شي حاجه. وعاد ضفت الماء اللي بقى لي، وضفت ديك الكاس ديال الحامض. وغادي نضيف دابا الملون، واحد شويه د الملون القياس اللي بغيتو، المهم غير شويه وصافي. انا عملتها هنا غير بالقاع ديال المعلقه صغيره. غادي نخلط ونشوف الا بان لي نزيد شويه د اللون غادي نزيد، بغيتو تكتفيو به غير بحال هيدا ممكن بحال هكذا. المهم انا بان لي هنا غادي نزيد واحد شويه. صافي غادي نخلطو مزيان، وغادي نشعل البوطه غادي نعملو على النار. اللي ما بغاش يعمل الملون يعملو طبيعي ممكن يعملو طبيعي، غير هو كان ملي كتعمل هاد الملون يعني كيعطيه ديك اللون ديال الحامض اصفر هكذا، كيجي كيشهي، كيجي المنظر ديالو مزيون. المهم انا شعلت هنا البوطه كنعملو على النار، كنخليه حتى يغلى، ما كنوقفش من التحرك ديالو نهائيا. كنحركو هكذا بواحد المغرفه د الخشب اولا بحال هكذا الخلاط اليدوي. هو كيطيب وحنا النار مهيله وحنا كنخلطوه بحال هكذا، ما كنوقفوش من التحرك باش ما كيتحرقش من القاع اولا كيتكور في جهه ويبقى في جهه. المهم ضروري كنبقاو كنخلطوه بحال هكذا دغيا كيوجد، ما كيديش وقت طويل. صافي حتى كيختار بحال هكذا كما كتشوفوا في الصوره. ها هو صافي طفيت دابا النار، وغادي ندوز باش نكبو على الطرطه ديالي. كما كتشوفوا الطرطه بعد ما بردت شقت في الوسط ديالها. ماشي دائما كتشق لي الصراحه، شي مرات كتبقى الوجه ديالها كما هو، وشي مرات كتشق هكذا عملت ديك الشقيقات هكذاك في الوسط. بالحق ماشي مشكل، ملي غادي نكبوا عليها الطبقه الثالثه صافي كيتغطى كلشي. المهم غادي نكب، نجيب واحد المعلقه ديال الخشب باش نهبط اللي بقى لي ديال الكريمه. هاد الكريمه د الحامض كتجي لذيذه وحميمضه كتجي مزيونه. صافي كنحاول نساوي الجناب بحال هكذا بواحد المعلقه بحال هكذا، كنقدد على الطرطه كنوصلها حتى الجناب، يعني كنهبط كلشي بحال هكذا نغطيها كامله. كنحاولوا نقدوها مزيان. صافي من بعد غنخليها حتى تبرد تماما، وعاد كندخلها للثلاجه نخليها تبرد مزيان. الا بغيتو تخليوها ليله كامله مثلا خليوها، يا كل ما بقات في الثلاجه كتكون مزيونه، كل ما بردت كل ما كتكون احسن. المهم كما كتشوفوا انا كنقدد لها الوجه بحال هكذا مزيان، ومن بعد غندخلها للثلاجه نخليها حتى تبرد تماما واحد ليله اولا شحال ما بغيتو 5 ساعات ولا 6 ساعات، المهم تبرد مزيان. ومن بعد غادي نجبدها باش نكملوا طريقه التزيين ديالها. المهم انا مبغيتش نقطع لكم باش نوريكم الطريقه كيفاش كنقد لها الوجه.
بحال هكذا، يعني ما كتجمدش دغيا، يعني كيبقى لكم الوقت باش تزينوها. صافي هي بعد ما باتت عفوا ليلة كاملة، يعني خليتها أنا في الثلاجة. كما كتشوفوا ديك الطبقة ديال الليمون من الفوق تفكت من الجناب د المول بوحديتها. غادي ندوز لها الموس مع الجناب غير في حالة ما إلا بقى لاصق شي حاجة من الجناب، ديك الطبقة الثانية إلا بقات لاصقة من الجناب أولا الطبقة الأولية. صافي بحال هكذا دوزت الموس وكنحيد ديك الإطار، ومن بعد هنا غادي نجيب الطبسيل، غادي نهز هاد الورق وغندخل الطبسيل ديالي وكنجرها. صافي كنحيد ديك المول هكذا وصافي كنجر ديك الورق بحال هكذا. صافي دابا هنا غادي نزينها. طريقه التزيين كتبقى اختياريه، زينوها كما بغيتو. انا زيقت عفوا زينتها هنايا بدوائر ديال الحامض اولا ديال الليمون بحال هكذا، وريقات ديال النعناع. وكما سبق لي وذكرت التزيين كيبقى على حسب الذوق، على حسب الاختيار، ولا ممكن تقدموها غير هكذاك. صافي على هذا الشكل. وهذا هو الشكل النهائي ديال التشيز كيك ديالي اولا الطرطه د الحامض. كتجي على هذا الشكل، منعشه ولذيذه ورائعه وبارده في هذا الصيف، كتصلح غزاله. تقدم كديسير اولا في اي وقت ممكن تقدموها، صراحه ولا اروع. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.